سلام الغزالات ديالي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ 5 5، نبغيكم ديما تكونوا 5 5. المهم اختكم يلا دخلت دابا من الزنقه، جمعت شعري باش غادي ندخل الكوزينه. كنحاول ندير لكم هاد الروتينات بحكم انكم كطلبوهم مني وكتقولي صراحة روتينات كيحفزونا، كنبغيو نعرفوا واش كديري كل نهار، يعني كيفاش كديري شغلك، داكشي صراحة بسيط وعادي وكنستافدوا من بعضياتنا. بما انهم تيحفزوكم مرحبا بكم معايا في la chaîne ديالي. قبل ما تكملوا la vidéo ما تنساوش ديروا لي like la vidéo، واللي مازال ما اشتركتش في القناة تضغط على ديك الزر الاحمر اللي مكتوب عليه abonner او subscribe او اشتراك، وواحد الجرس كيكون صغير في الجنب بركوا عليه باش يوصلكم الجديد ديالي. واللي ما كيوصلهمش الاشعار ديالي يحيدوا الجرس ويعاودوا يردوه. ومرحبا بكم كاملين في القناة ديال سالي تاكتامي channel. المهم ما تنساوش ليا ال like وليت كنفكركم في الاول. مهم البنات، غادي ندوز للشغل ديالي. خاصني نخوي la machine، خاصني نعمر la machine، يعني هادشي كنديرو من الوحدة. دابا الوحدة ديال العشية، اليوم الاربعاء جاد ما تيقراش في العشية، donc ما عنديش الوقت مزحوم. هو راني حطيت له دابا كيتغدى، كان درت غير البيض ومطيشه، وبابا خليت له شوية ديال المريقه هي الصراحة اللي بقات، ما كاينلاش غادي تضيع، نكونوا واقعيين. باقا المريقه تبارك الله باقي فيها اللحيمه باقي كلشي، غادي نجبدها ونسخنها ليه. هذا ما كان البنات. جات بغا البيض ومطيشه حيت كيحمق ليا على شي حاجات نتاع مطيشه، عطيتو حتى هو يتغدى. غادي نصايب لهم نقلي لهم واحد les croquettes ديال البطاطا معاهم، déjà اللي كنت درتهم معاكم في la page ديالي، يعني في القناة ديالي، غنخليهم لكم في صندوق الوصف. وداك العصير البنات الحامض راه غنخليه لكم حتى هو في صندوق الوصف. المهم ما لقيتوش في la chaîne، ولكن لقيتو استوديو يعني مبدعين المحتوى تما فين لقيتو. Bon غادي قبل ما ندوز ان شاء الله نجمع هذا الشيء. La sauce tomate حتى هي غادي نديرها في طويصات ونديرها في congélateur وجدات دابا راها ناضيه تهنيت منها. بقى كل مرة نحيد حاجة داكشي اللي ما كيخسرش وما كيضيعش في ال congélateur، à chaque fois غنحيد شوية وراكم معايا اكيد. المهم خليكم معايا غنهضر معكم في واحد الموضوع عليها. كما قلت لكم اول حاجة بغيت نجاوب عليها هي واحد الاخت اللي غنجاوبها من هنايا حيت ما قنعنيش الكتابة في ال commentaire. كنت هضرت لكم على خواتاتي pas mal de fois، قلت لكم راه مشغولين، راه كل وحده وحياتها. اختي الكبيرة راه كانت جالسة معايا كتشوف شحال مرة كتخرج معايا، كنصور شحال من مرة. واحد الاخت ما فهمتش، ما دخلت ليهاش للراس اننا انا قالت لك لا مادام ما كتصوريش ما كيعرضوش عليك. خويا شكون اللي عرضوا عليا؟ وحده اللي مزوجه وحده راه ديما معايا، شكون اللي غتعرض عليا؟ هذيك اللي مزوجه راه قلنا لك pas mal de fois يا اختي الكريمة، هذيك السيدة هذيك اختي الصغيرة راه باقا صغيرة، ماشي تسمعي اختي تقولي راه قدي ولا، راه باقا صغيرة. هذيك راها مزوجه وكتخدم من 7 الصباح، ما كتجي لدارها حتى 9 ديال الليل. الناس اللي عارفين les centres d'appel في الرباط راه عارفين شحال د الوقت كيخدموا، donc هادي راه بدون نقاش. هادشي الا كنتي عارفه centre d'appel شنو هو اصلا. Donc اختي ملي كتخرج الصباح مع 7 كتركب، ما كتجي لدارها حتى 9 ديال الليل، حيت اصلا ما خداماش في المدينة ديالها، ما خداماش في قنيطره، خدامه في الرباط. هذه اول حاجة. Donc عندها نهار الحد اللي قلت لكم كترتاح فيه. غنعاود لك السيناريو على الله وعسى يدخل لك المخ ديالك، ماشي مشكل، واخا نعطيك واحد شوية ديال الوقت، donc ماشي مشكل. قلت لك اختي كتمشي للرباط عندها نهار الحد. واش عباد الله نهار الحد اللي البنت جاية باغا ترتاح، نوض انا نقول لها لا عرضي عليا اختي صحة، راه البنت قالت لي لا راه لا ما عرضتش عليك اختك راه ما تتهضريش معاها. وانتي واش هذا الحماق بعيني، هذا الحماق بعيني، هذا هو اللي سميتو النفاق. شي هذا هو اللي سميتو النفاق. انت اللي كتقولي علاش مشاو لك المشاهدات حيت ما عندكش مصداقية، لا مشاو لي المشاهدات حيت ما بقيتش كنحط les vidéos، حيت تلهيت مع اكسيون. هذا هو علاش مشاو لي المشاهدات، حيت ما عنديش qualité ديال les vidéos، ما عنديش زبيونه. ها علاش مشاو لي المشاهدات، ماشي داك التخربيق اللي كتقولي نتيا ما عنديش مصداقية. الحمد لله الناس اللي قرابين ليا وكيجيو عندي وداكشي عارفين بان داكشي 100%، عايشين معايا، كاين اللي كيجي عندي لداري عارفين شنو كاين، donc ما محتاج اني نفسر لك هذه القضية هذه. انا ما عنديش مصداقية حيت ما كيعرضوش عليا خواتاتي، اختي plutôt، لان قلت لك وحده هي معايا، هذيك راه ما عندها حتى شي معنى. راه زعما vraiment طيحتي راسك في واحد الموقف اللي بايخ كما تنقولوا حنا، بايخ بزاف. اما تعرض عليك اختك، اما ما كتهضريش معاها. نقول لك اختي الله يعفو عليك والله يشوف من حالك. تقدري انت تكون عندك مشاكل مع خواتاتك، هذاك كيبقى راجع ليك. الحمد لله انا وخواتاتي ماشي غير خواتات، شي حاجة كثر. Vraiment بزاف الناس كيحسدونا على العلاقة ديالنا حيت متحدة، وحده كتبغي الاخرى وكل وحده فينا كتبغي الخير للاخرى، يعني ما نكرهش كل وحده فينا تحيد من لحمها وتعطي الاخرى. الحمد لله. وعندي اختي الكبيرة حتى هي الله يخطي علينا. كلشي كيعرفها اكيد، راه بزاف الناس كيعرفوها. كاينين صحاباتي اللي هما abonnés عندي وتصاحبت معاهم وكيهضروا معايا في الواتساب، عارفين علاقتي مع خواتاتي، كنتلاقاوهم ديما، كنصور لهم des petites vidéos كنلوحهم لهم في الواتساب. donc بيناتنا هادشي في الواتساب، عارفين بان اختي كنتلاقاها ديما. البارح هزات ولدي داتو مشات لماكدو تقدات لي، كانت جالسة معايا اصلا في الدار، اش غتعرض عليا؟ هي معايا في الدار وتعرض عليا. والاخرى ما غيمكنليش اختي على قبلك نتيا باش نرضي الغرور ديالك ونرضي التسطيه ديالك، نوض انا اختي نهار الحد بكري باش تعرض عليا. ونزيدك ولو انها غتعرض عليا راه ما غنصورش في دارها، حيت هي ساكناش في الدار ديالها، هي دارها ولكن ساكنة مع نسابها. donc هذيك الدار نسيبها معروف في البلاد، معروف، شخصية اللي معروفة وخدمته حساسه، impossible غنصور ليه في دارو، impossible، يعني شي حاجة اللي مستحيل. عنده واحد الخدمة اللي sensible، ما يمكنليش نصور ليه في الدار ديالو. même ان تعرضني جاو عندي داك النهار، قلتها لك اختي وشرحت لك، وداخله كتعايري وكتسبي وما كاين حالتك مشكله. بغيت غير نفهم فاش ضرك انني انا كنهضر معاهم او خاصمه معاهم؟ فاش ضرك نتيا؟ فاش ضرك؟ نفرض كاع انا مخاصمة معاهم، السلام عليكم راني مخاصمة مع اختي كنهضرش معاها، الحمد لله الناس اللي كيعرفوني راه شافوني في الواتساب كنهضر معاها. وكاينه واحد المناسبة تقدر تكون هنا قريب الا دارتها لينا واحد المناسبه، المهم غتعرفوا ديالاش. والله يهديك اختي، الله يهديك، هذا ما نقول، الله يهديك. انا مخاصمة مع خواتاتي ولا مصالحه معاهم انت ما يفيدك في والو، يعني تيقول لك ما كيدخل ما بين الظفر واللحم راه كيعرف شكون، بلا ما نبقى نهضر. كتبغيو تخليو ان الانسان يبقى ينزل المستوى ديالكم ويجاوبكم. منين هضرت معاك بالاداب في الفيديو وقلت لك راه هذا الموضوع طرحته، وقلت لك راه اختي كتخدم وما غيمكنليش انا نهار الحد نقول لها، وهذا هو سميتو النفاق. انا بالنسبة لي هذا هو النفاق، نقول لاختي شوفي اويلي راه خصك تعرضي عليا بالعاني، راه البنات كيقولوا لي راه اختك ما عرضتش عليك راه ما كتهضرش معاك. وهذا هو النفاق حبيبتي، هذا هو النفاق اللي بغيتي نتيا. انا ما فياش اختي هذا الشيء، انا اختي نخليها tranquille. دازت عندي داك النهار يا راجل، جاو عندي الخدمة هزوني داوني، مشينا عند الميمه فاش جات، جلسنا ضحكنا لعبنا، اي نهار اثنين ماشي بزاف لعبنا نهارها مسكينه الله يحسن العوان، راه قليوله حتى هي على قد الحال ماشي قد تماره. كتجي عندي مرة مرة للدار كيطلعوا دغيا، ولكن ما يمكنليش à chaque fois دخلات اختي بلاتي نهز الكاميرا. حتى انا راه كنبغي شي مرة نجلس معاهم، surtout الا جاو مزروبين. بعض المرات كنكون ما دايراش فيديو ما عوالاش، السلام عليكم ها اختي دخلات، انا حتى معنا اختي. ملي كتجيب هاد الظروف بحال ملي في النهار اللي دينا الوالدة المطار تجمعنا ensemble، ملي كتكون شي عراضه كبيرة شي حفلة، هي الحد ما كتساليش، انا الحد كنخرج. حنا كنحترموا بعضياتنا، حنا عندنا واحد الاحترام الاخر. انت اختي بغيتي تدخلي في الشبوق ما فهمتكش، تقولي غير ما نعرف مشاركة معنا الورث ولا ما نعرف. المهم اختي غنقول لك الله يهديك، وبحال هاد المسائل حاولي تدخلي سوق راسك، لان هاد الشيء ما كيهمكش نهائيا، ما تيهمك في حتى شي حاجة. تعرض عليا اختي ما تعرضش عليا، داكشي بيني وبينها، انا مقدره ظروفها ومقدراها وعزيزه عليا وهي عيني وانا نعرض عليها، ما محتاجاش هي تعرض عليا. يلا اختي نخليك دابا وغادي نقول لك بقاي تدخلي شوية سوق راسك، هذا المصطلح هذا غنقول لك في اليوتيوب، دخلي حبيبه شوية سوق راسك. حتى كيقول لك من تدخل فيما لا يعنيه وسمع ما لا يرضيه، صافي حاجة اللي ما عليكم حتى شي علاقة بها ماشي سوقكم. تعرض عليا ما عرفتي كتقول لك ما عندكش مصداقية حيت انت مدابزه مع اختك وكتقولي ما مدابزاش معاها، دابزيني معاها صحة صافي لا مدابزين. يلا الا كانت هذه غتبرد لك القلب حيت انت مدابزه مع كلشي، خصك كلشي يكون مدابز، مرحبا لاله حسبينا مدابزين. والله يهديك، نهار تجي المناسبة نتلاقاو راه غادي نكون انا دايرة فيديو غنصور. شي مرات vraiment كنصور، بحال النهار اللي كنا غادي عند الوالدة فعلا صورت، ولكن ملي جلسنا مع الوالدة وضحكنا وشطنا صافي وصل الليل وصلني للدار ما كملتش la vidéo. donc الفيديو فيه 2 دقائق اش غادي نحط لكم فيه صافي. donc مسحت داكشي وصورت فيديو جديد، ونهار تجي المناسبة انا غادي تبان. ايوا المهم ما غاديش نعذب اختي على قبلك انت، نوض انا تشقى وتضرب تماره وتتعرض عليا باش الاخت الكريمة تبقى على خاطرها. وكما قلت لك même الا عرضتني في الدار ديال الشيخه bien sûr انا ما نصورش لان ما نقدرش. يلا نخليكم دابا ندوز لشغلي، ما نقويش قوة الهضرة على الخاوي. صافي البنات، بعد ما ساليت خويت ال potager، الماعن هما باقيين من مورايا، صراحة باقي ما رجعتهمش لبلايصهم. المهم عمرت la machine بالماعن، خويت بعدا ال potager باش يبان لي شنو ندير. ندوز دابا نصايب، سمحوا لي، ندوز دابا نصايب la sauce نديرها في les boîtes، وعاد نكمل ديك الساعة نجمع شويه، نطرف الكوزينة باش في العشية تكون ليا نقيه، باش نجي نوجد شي غديوه اللي زوينة وتقدروا تستافدوا منها. وهنايا كما كتشوفوا غادي ندوز نخزن هاد la sauce tomate. بالنسبة la sauce tomate اللي كنتو غتحتاجوها يعني في هذا الاسبوع هذا، ديروها في شي قرعه ديال الزاج تكون معقمه وديروها غير في الثلاجة عاديه. ولا كنتو غادي تخليوها مده طويلة كما كندير انا دابا، غنديرها في les boîtes ديال البلاستيك، bien sûr حتى هما يكونوا مغسولين مزيان ومنشفين، وغادي نديرهم في ال congélateur. صافي البنات، كما كتشوفوا. صافي البنات، كما كتشوفوا، من بعد ما جمعت الدنيا، ها نتوما راه ال salle à manger خويتها، رديت الماعن بلاصتهم وكلشي. هادشي اللي كنت قديت داك النهار، جبت هنايا اللوبيا باش غادي نحطها ترقد، يعني ترطب باش نديرها في ال congélateur. العدس حتى هو كنفزكو باش كيجيني ساهل في الطياب. وهذا ان شاء الله غنصايب لكم به واحد الشوربة على حساب رمضان، كتجي زوينة بزاف ومفيدة وغنيه. حتى العدس الاحمر راه غني ب les vitamines. وخديت شوية ديال الثومه وتقديت الخضره، sauf خيزو اللي ما خديتوش حقاش ما لقيتوش زوين، هو اللي ما خديتش. هادو غادي نجمعهم هكا في les plastiques ديالهم في هاد الطاسه اللي تنجي في العشيه، عاد نحطهم ان شاء الله يديروا باش تخرج لي الهضرة، يترطبوا. المهم la cuisine ها هي جمعتها حتى هي. هنا هادو الكاميلات اللي درت فيهم la sauce خويتها، غادي تنجيو نغسلهم. غادي ندوز نشطب دابا هنايا الكوزينة ونجفف. ودابا راه جوج اقسم باش نمشي نجمع واحد la commande غنديها الامانة ديال واحد السيدة، واحد l'abonnée ديالي. والمهم هكا كندوز وقتي كل نهار ورزقو. يلا وخليكم معايا. صافي البنات، كما كتشوفوا من بعد ما ساليت لبست حويجاتي انا وغادي نخرج دابا، غنمشي للخدمة. كوزينه مجموعه، كلشي ناضي. درت ندير les brochettes غدا ان شاء الله باذن الله. حتى la chambre ديال جات ها هي مجموعة، كلشي مجموع الحمد لله. قلت لكم جبت هنا الدجاج، ها هو خليت السدوره ديال الدجاج، راجلي هو خليت له الغدا هنايا مغطي. مطيشه تنجي نديرها في congélateur، لان ال congélateur عندي عامر، دايرة فيه الكراطن تما عامرين فيهم les commandes، وما بقاليش الوقت باش عاد نخويه ونعاود نديرهم. تنجي صافي la commande ها هي كما كتشوفوا، كتبت عليها هنا fragile وغنهزها وغنمشي دابا للامانه. راني خارجه قبل الوقت بنص ساعة باش يلا نلحق الامانة ونحط السلعة تما. المهم يلا صافي البنات، انا حطيت la commande ديالي في الامانة، ودابا غادا للبنك الشعبي نحط لواحد السيدة الفلوس ديالها في la banque. المهم heureusement انني انا في هاد الطلعة هادي عندي فيها كلشي، عندي الامانة، كاين les banques حدا الدار، كلشي كاين. donc اجي جاد راه يديك، زعما كون كانوا بعادين عليا كنت غنلقى مشكل، vraiment كنت غنلقى مشكل هكا في البيع والشراء. ولكن الحمد لله ربي يسرها وربي بقاتها من عنده، كلشي جاني في طريق وحده ما بين الدار وما بين la banque، كاين كلشي. يعني اي بنكه بغيتها كاين الامانة، كاين اي حاجة بغيتها ما كنلقاش اشكال. يلا انا غندخل la banque دابا والخدمة حدا la banque حتى هي، غنخرج من هنا غندخل الخدمة ديالي. يلا نتلاقاو. صافي البنات، انا يلا لقيتوني دخلت الخدمة دابا، جيت صراحة قبل الوقت ودزت انا وجات، خدينا الرايب ها نتوما واخده بال sirop vert وانا خديت بال sirop rouge. المهم خدينا الرايب غادي نبرد بيه. راكم شفتوني انا ما تغديتش، هكا كندير البنات، هكا نقصت في le poids. انا باغا هادشي صراحة، كنحاول نلهي راسي على الماكلة باش مني يجيني الجوع ندير كاسكروط مرة واحدة وما ناكلش بالليل، وهكا نقصت في le poids ديالي والحمد لله. انا راضية على هاد le poids هذا لان كلشي كيفرحني كيقول لي ساره راكي نقصتي. وبغيت نقدم واحد السلام كبير l'abonnée اللي تلاقيت معاه في الطريق، هي هازه الكرطونه غدا الامانة، وانا نتلاقاها كنقول لها شكرا حبيبه ديالي حقاش وقفتي وسلمتي عليا. وتبارك الله على الكتكوته، والله يحفظك وينجيك. راه اكيد غتعرف راسها شكون، لحقاش vraiment ما عرفتش غير السميه، نسيت ما سولتهاش على السميه. كنقول لها لا يخطيك حبيبه ديالي، وشكرا بزاف على داك الكلام الزوين اللي قلتي ليا، الله يحفظك. وغنكثر لكم الروتينات كما طلبتي، كوني هانيه، الروتينات موجودين غير هما اللي كاينين. وبغيتكم البنات تدعيو بالرحمة مع واحد l'abonnée ديالي اللي مسكينه توفى لها الابن ديالها، دعيو ليه بالرحمه، دعيو ليه بالجنه، دعيو ليها البنات، دعيو معاه ودعيو مع الوالدة ديالو بالصبر. vraiment خاصها الصبر الكافي، الله يرحمه ويوسع عليه، والله يجعله طيور من طيور الجنه، والله يصبرك، الله يعطيك الصبر الكافي، لان صعيبة الكبده. وهذا ما كان، الله يرحمه ويوسع عليه، لله ما اعطى ولله ما اخذ. المهم هادشي اللي بغيت نقول لك حبيبه ديالي، داكشي امر الله، ما عند الانسان ما يدير، الله يرحمه ويوسع عليه. صافي البنات، دابا هاد الساعة ما غادي ندير حتى شي حاجه، صافي نقول لكم bye bye عليكم. ما تنساوش ال like القناة ديالي، ما تنساوش like la vidéo، وبارطاجيو البنات les vidéos ديالي. يلا يلا رمضان قريب، يلا بارطاجيو les vidéos البنات باش نعطيكم هكا الجديد، نعطيكم الوصفات. merci beaucoup. يلا البنات دابا غادي ندوز لخدمتي ونقول لكم bye bye عليكم، الفيديو الجاي.